أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم فإذا قضيتم فإذا قضيتم مناسككم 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 فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله فاذكروا الله فاذكروا الله فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم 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 فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم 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 فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا أو أشد ذكرا أو أشد ذكرا فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول فمن الناس من يقول ربنا آتنا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. صدق الله العظيم.